كلكم غادي تكونوا شفتوا قرعه كاس العالم 2026 اللي تحطت البارح مع 7 العشيه، اللي عرفنا منها المجموعة اللي طحنا فيها حنا المغرب والمجموعات اللي طاحوا فيها المنتخبات الاخرين. وفي هذا الفيديو ده غادي نعرفوا النظام ديال كاس العالم الجديد، حيت النظام تبدل، مابقاش كما كاس العالم اللي فات 2022 2018 لعيبات. لا، هاد كاس العالم هذا ولا في نظام جديد غادي نشرحه لكم في هذا الفيديو هذا، وغادي نعرفوا حتى الجروبات اللي تحطوا، وغادي نعرفوا حتى التوقع اللي غادي نقولوا واش المنتخب ديالنا غادي يدوز ولا ما يدوز، ونتوقعوا حتى المنتخبات الاخرين في هذا الفيديو هذا. كاس العالم 2026 غادي تلعب في كل من امريكا والمكسيك وحتى كندا. فالمكسيك غادي تنظم 10 المباريات اللي غادي يكونوا في المجموعات، وحتى كندا غادي تنظم 10 المباريات، ولكن امريكان غادي تنظم 60 مباراة، يعني كتسمى هي المستضيف الاكبر. يعني امريكان 60 مباراة اللي غادي تلعبوا غادي يكونوا من المباريات اللي فايتين المجموعات غادي يتلعبوا في المكسيك وحتى كندا. يعني امريكان غادي تنظم غير الماتشات اللي فوق المجموعات. هذا المونديال هذا غادي يلعبوا فيه 48 منتخب على عكس 32 منتخب اللي كنا كنشوفوا في المونديالات اللي فاتوا. مثلا في المونديال ديال 2022 كانوا لاعبين فيه 32 منتخب، ولكن في هذا المونديال غادي نشوفوا 48 منتخب. يعني الا جينا نقسموا 48 غادي تعطينا 12 groupe، كل groupe فيه 4 المنتخبات، وكل groupe غادي يتاهلوا منه جوج منتخبات، يعني الاول والثاني كما العادة. غادي يوليو عندنا 24 منتخب اللي غادي يتاهلوا من 12 groupe. ولكن غادي تقولوا لي فين 32 غادي يكملوها باحسن 8 المنتخبات ولا احسن ثالثات، يعني كل groupe غادي يعزلوا منه واحد، يعني احسن ثالثات غادي يعزلوها 8 من اصل 12، يعني 4 غادي يتقصاو بصفة نهائية و8 غادي يتزادوا باش غادي تولي عندنا 32 منتخب. كاول مرة غادي نشوفوا الدور 32 اللي عمرنا حنا شفناه في كاس العالم. غادي نشوفوا الدور 32، حنا مولفين كنشوفوا غير الدور 16، donc غادي نشوفوا الدور 32 غادي يلعبوا فيها 32 منتخب مع بعضياتهم، يعني 16 ضد 16 غادي يلعبوا مع بعضياتهم، واللي ربح ولا اللي داز غادي يدوز، غادي يوليو 16 منتخب عاوتاني اخر اللي هو كيتسمى الدور 16. وداك الدور 16 غادي يلعبوا فيه 8 ضد 8، غادي يخرجوا لنا 8 اللي غادي يبقاو، وموراها غادي يخرجوا لنا 4، وموراها غادي يخرجوا لنا جوج منتخبات، وموراها غادي يدي كاس العالم المنتخب اللي بقى. المهم دابا شفنا النظام الجديد ديال كاس العالم، دابا غادي ندوزو المنتخبات اللي مشاركين. القرعة البارح تحطات مع 7 العشية، راه دويت عليها البارح في واحد الفيديو في التيك توك وحتى في انستغرام ديالي اللي هو هذا، والتيك توك ديالي اللي هو هذا. نلبسوا ال casque ديالنا باش نكونوا احسن. كما كنشوفوا هنايا كاين groupe A B C، المهم هنا كاين جروبات حتى L. Donc ال groupe A فيه المكسيك وساوث افريكا وفيه كوريا الجنوبية والمع الشمالية و play-off D، يعني ال play-off D كتسمى هذيك اللي غادي يدوز من مجموعة D، ولا كاين تصفيات اللي فيها مجموعة D. كاين ال groupe B اللي فيه كندا و play-off A، وكاين قطر وكاين السويد، وكاين المجموعة C اللي فيها البرازيل، المغرب، هايتي، اسكتلندا. دابا غادي نرجعوا من الاول وغادي نشوفوا شكون غادي يتاهل فيهم من المجموعات، زعما من المجموعة كثاني احسن فرق في المجموعة. غادي نشوفوا المكسيك باينة غتأهل هي الاولى، وموراها ساوث افريكا. كنظن بانه الترتيب غادي يبقى بحال هكا، ما عرفتش. المهم بعد انا قلت المكسيك وساوث افريكا هما اللي غادي يتاهلوا. غادي نشوفوا دابا هنايا كاين عندنا كندا و play-off A. انا كنقول كندا اوليه، كنقول بانه كندا غادي تتاهل، ونقدر نقول لكم حتى قطر غادي تتاهل، ما عرفتش علاش، ولكن قال لي راسي غتاهل قطر. وندوزو دابا ال groupe C اللي فيه البرازيل وفيه المغرب وفيه هايتي وفيه اسكتلندا. هاد المجموعة هادي كنقول في المتناول، وغادي نقول غادي يدوز البرازيل كهي اول وحده غادي تدوز، وموراها غادي يدوز المغرب، موراها اسكتلندا، وموراها هايتي. انا دابا كنعزل لكم غير جوج منتخبات اللي غادي يدوزوا من ال groupe، احسن ثالثة حنا ديك الساعة باقا ما سوقناش فيها، ولكن كنقول دابا البرازيل والمغرب اللي غادي يدوزوا للدور 32. كاين عندنا ال groupe D اللي فيه امريكان، فيه باراغواي، استراليا، وحتى فيه play-off C. كنقول بانه امريكان واستراليا هما يدوزوا للدور 16، هاد الجوج هادو غادي يتحيدوا. وندوزو دابا ال groupe E اللي فيه الالمان وفيه هاد كوركايو، ما عرفتش من دولة فين جات الله اعلم، فيه كوت ديفوار وفيه حتى اكوادور. هاد المجموعة هادي كنقول بانها شوية صعيبة، انا كنقول غادي يدوز فيها الالمان، ضروري غادي يدوز فيها الالمان، وغادي يدوز اكوادور، ما عرفتش علاش، ولكن اكوادور غادي تدوز، ما عرفتش الصراحة. ال groupe F اللي فيه هولندا، اليابان، وهاد فيها play-off B، وفيها تونس. تونس صراحة باغا دير performance زوينة في كاس العالم، كنقول بانه غادي تدوز هولندا وتونس، هذا هو التوقع ديالي. ندوزو دابا ال groupe G اللي فيه بلجيكا، فيها Egypt هي اللي مصر، فيها ايران وفيها نيوزيلندا. صراحة هاد ال groupe شوية سخون شاخد، كنقول بانه بلجيكا غادي تتاهل، وغادي تتاهل حتى ايران، حيت ايران شوية فهمتي عصبيين واحد شوية، نقول ايران هي اللي غدوز مع بلجيكا. مصر ونيوزيلندا غادي يتقساو. هذا كيبقى غير التوقع ديالو صافي. وندوزو دابا ل groupe H اللي فيه Spain، فيه Cap-Vert اللي فيه زعما الراس الاخضر، فيه السعودية العربية، وفيها اوروغواي. صراحة كنقول السبليون دايز 100%، وكنقول حتى اوروغواي غدوز 100% اللي فيها فالفيردي واراوخو راكم عارفين. المهم المجموعة H غادي يدوز منها Spain وغادي يدوز منها اوروغواي. ال groupe I اللي فيه فرنسا، السينيغال، بلاي اوف جوج، وفيه حتى النرويج. مجموعة شوية صعيبة، ولكن كنقول فرنسا والسينيغال هما اللي غادي يدوزو من هذه المجموعة هذه. وندوزو دابا ال groupe J اللي فيه الجزائر، وفيه الارجنتين، فيها النمسا، وفيها Jordan اللي هي الاردن. groupe صراحة ساهل غادي يدوز منه الارجنتينا، وكنقول كنقول كنقول هذا كتوقع الجزائر حتى غادي دوز لدور 32. يعني دابا عندنا groupe J اللي فيه الارجنتين وفيه l'Algérie، هاد جوج هما غادي يدوزو للدور 32، يعني غادي يتاهلوا للدور، غادي يفوتوا الجروبات. عندنا ال groupe K اللي فيه البرتغال وفيه بلاي اوف واحد، وفيه اوزباكستان، وفيه كولومبيا. هاد ال groupe صراحة ما فيه شي حاجة بزاف، ولكن كنقول البرتغال غادي يدوز اوزباكستان ولا كولومبيا. غادي خصني نختار وحده دابا ياك، كنقول كولومبيا غادي تدوز مع البرتغال كنقول. وعندنا عاوتاني ال groupe L واللي هو اخر groupe عندنا في هذا المونديال هذا. عندنا انجلترا، كرواتيا، غانا، بنما. مجموعة باينة شكون غادي يدوز فيها، غادي يدوز فيها الانجليز وغادي يدوز فيها كرواتيا، ساهله بلا ما نبقاو نكذبوا على راسنا، حيت باين فهمتي. الجروبات اللي باينين راه باينين، الجروبات اللي ما باينينش راه ما باينينش فهمتي. donc هذه هي التوقع ديالي، ولا هذا هو التوقع ديالي لكاس العالم ولا الجروبات اللي غيتحطوا في كاس العالم 2026. غادي تلعب كنظن وقيلا شهر 6 غادي تلعب، غادي يبدا في شهر 6 غادي يبداو الجروبات. هادشي اللي كاين، كان هذا هو الفيديو ديالنا. ما تنساوش like، commentaire، subscribe. واخا وقع الفيديو كان قصير شوية ولكن ماشي مشكل. ما تنساوش like، commentaire، subscribe، وتهلاو لي فراسكم. peace.